السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا سبحانه وتعالى خلق النباتات على كوكب الأرض، وكلنا نعرف إن ليها فوائد كتيرة زي امتصاص ثاني أكسيد الكربون وإخراج الأكسجين، وهي العملية اللي بتعرف باسم التنصيل الضوئي، وكمان عشان نتغذى على بعضها واستخدامات أخرى كتير. ولكننا هنتكلم على بعض الأنواع اللي تعتبر من أشرس وأغرب الأنواع النباتات على كوكب الأرض. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم الجديد إن شاء الله. نبات التنين الأحمر. النبات ده بيتكون من أجزاء مفتوحة بشكل دايم على شكل فكين ملونين بألوان زاهية، بالإضافة لامتلاك وشكل جذاب وألوان مبهرة، وعدة زوائد بتحتوي على مواد لزجة اللي بيجعله جاذب جدا للحشرات. وبمجرد نزول الحشرة عليه بينطبق الجزئين المفتوحين، ويبدأ النبات بهضم الحشرة ويتخلص بعد كده من الأجزاء الغير قابلة للهضم. نبات القدر أو الجرة بيفرز مادة حلوة على حواف الورقة جاذبة للحشرات، تشبه في شكلها شكل القدر أو الجرة، وأوراق هذا النبات ذات ملمس شمعي ناعم، ومجرد وقوف الحشرة عليه تنزلق إلى الداخل وبتقفل أوراق النبات على الحشرة ويتم هضمها. ينتشر النبات في جنوب أفريقيا، ويطلق عليه أيضا اسم نبات السلوى لأنه بيحتوي على إفرازات سكرية جاذبة للحشرات، وأوراقه بتتحور لتكون شكل جرة. نبات حامول الماء بيعيش في المستنقعات المائية والأماكن الرطبة، بيفترس الحشرات المائية مثل حشرة برغوث الماء ويرقات بعوض الماء. نبات خناق الذباب يفترس جميع الحشرات الزاحفة، كما إنه قادر على افتراس الضفادع والفئران. وعلى الرغم من حجمه الصغير الذي لا يتعدى حجم الكف، فهو يعتبر النبات الأكثر وحشية في الافتراس على الإطلاق، حيث تنطبق أنيابه بسرعة فائقة وقدرة مرعبة على الفريسة. ينمو عادة على شكل تجمعات من 7 نباتات أو أكثر، محاطة بساق مركزية يصل ارتفاعها لحوالي 30 سنتي، ويوجد في منطقة صغيرة من المناطق الساحلية في ولايتي كارولينيا الشمالية والجنوبية بالولايات المتحدة الأمريكية، في المستنقعات اللي بتفتقر تربتها إلى النيتروجين. نبات الفيلفيتشيا واحدة من النباتات الغريبة جدا، وتوجد في صحاري جنوب أفريقيا في ناميبيا وأنجولا، وهو بطيء النمو جدا. تتشكل النبتة من ورقتين وجدر، يتضخم الورقتين بشكل كبير حتى يصل طولهما ل2 وعرضهم ل8 أمتار، وهو نبات معمر يعيش من 400 ل 1500 سنة، ويمكنه البقاء على الحياة لمدة 5 سنوات في حال عدم وجود المطر. وسميت هذه النبتة باسم عالم النبات النمساوي فريدريخ فيلفيتش اللي اكتشفها عام 1859. نبات رافيلسيا أرنولد يتميز بأنه ينتج أضخم زهرة في العالم، يصل قطر الزهرة لمتر ووزنها إلى 11 كيلو متر، وتنمو في غابات وأدغال جنوب شرق آسيا وتحديدا في أندونيسيا. وهي زهرة بتنتج رائحة كريهة قوية كرائحة اللحم المتحلل، ولذلك يطلق عليها أحيانا اسم زهرة الجثة. تستوطن هذه النبتة الغابات المطيرة في سومطرة وبورينيو. نبات هندورا أفريكانا تنمو تحت الأرض ولا يظهر منها سوى هذه الزهرة المرعبة، وهي عبارة عن مصيدة تصطاد بها فرائسها من الخنافس من خلال إطلاق رائحة كريهة بتجذب الخنافس إليها، وتنتشر في صحاري جنوب أفريقيا. النبات الراقص واللي بيسمى بالحشيش الراقص، حيث تتحرك أوراقه في حركة دائرية للحصول على أكبر كمية من أشعة الشمس. نبات كرة البيسبول موطنه في منطقة كارو العظمى في جنوب أفريقيا، وهي من النباتات المعرضة للخطر الانقراض والصيد غير المشروع، لأن نموها بطيء، فالثمرة الواحدة بتحتوي على من 2 ل 3 جذور فقط، وتشبه في شكلها كرة السلة ولا تغطيها الأشواك، وتقوم بتخزين المياه أثناء فترة الجفاف. ينتج زهرة جميلة المنظر ضخمة جدا، أضخم زهرة في العالم، يصل طولها إلى أكثر من 3 أمتار، ومع هذا فرائحتها كريهة جدا، تشبه كثيرا رائحة اللحم الفاسد أو جيفة الحيوان، وهي لا تلجأ إلى ما تفعله الزهور الأخرى اللي بتخرج رائحة حلوة لجذب الحشرات والنحل لتلقيحها. فزهرة الجثة اختارت أن يلقحها الذباب والخنافس اللي بتضع بيضها في اللحم الفاسد، لذلك فهي تخرج هذه الرائحة اللي بتجذب هذه الحشرات.
شجرة التبليد أو البابوباب أو الشجرة المقلوبة هي جنس نباتي يتبع الفصيلة الخبازية من رتبة الخبازيات، يحتوي على 8 أنواع، وتخزن أشجار هذا النبات كمية كبيرة من المياه تمكنها من الحياة، ويصل قطر جذع الشجرة إلى 10 أمتار. تتفرع غصون هذه الشجرة وتقل أوراقها حتى يخيل الناظر إليها أنها جذور، وذلك لنقل عملية النتح، وبالتالي يقل الفاقد من الماء عن طريق التبخر. نبات لهب الزئبق نوع من النباتات المزدهرة، تعيش في المناطق المدارية من آسيا وأفريقيا، وتنمو كالنباتات المتسلقة، تنتج زهور حمراء أو صفراء وحواف متموجة. تعتبر هذه الزهرة الوطنية لزيمبابوي. نبتة نحل أوركيد تنمو في مناطق البحر الأبيض المتوسط، وتنتمي إلى عائلة نباتات الأوركيد، تزهر من 1 ل10 زهور في كل سنبلة في كل صيف. زهرة عصفور الجنة تعرف بزهرة الكرين، تنمو في جنوب أفريقيا وسميت بعصفور الجنة لأن شكلها يشبه الطيور تقريبا. زهرة القلب النازف من النباتات المزهرة، بتنتمي لأسرة الخشخاش، ويعود موطنها إلى سيبيريا وشمال الصين وكوريا واليابان. قيمتها تكمن في تزيين الحدائق فقط، ولكنها زهور سامة. خلصت حلقتنا النهاردة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلصت حلقتنا النهاردة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم الجديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.